Salam alaikum mes chers étudiants, espérons que vous allez très bien. Lioma, on va parler sur la situation de passage. La question, automatiquement, il se pose l'examen régional, dès la première année bac. Alors, la situation de passage, bien sûr, قريناها قبل. يعني في tronc commun كنا كنديروا la situation de passage غير ما كناش كردوا لها يمكن البال حيت ما كناش متبوعين بواحد الريجيونال اللي كنعرفوا انها ضروري غتحط فيه. دونك سيتوياسيون دو باساج واحد الكاستيون اللي ما يمكنش ما تحطش في الريجيونال. كاينين دي ريجيونو كيبان لك ما محطوطاش ولكن محطوطه بطريقه اخرى، يعني اما كتكون فغي فو يا اما ولكن راك كدير لا سيتوياسيون دو باساج. الوغ لا دوزيام كيسيون كي سو بوز اوتوماتيكمون قلنا في الريجيونال هي لا سيتوياسيون دو باساج. كيفاش خاصنا نجاوبوا على هاد لا كاستيون؟ ملي كنسول هاد السؤال هذا على التلامذ، اول جواب كنلقاه في حاله الى عرف، حيت اغلبيه كيقولوا لي عندنا مشكل، ولكن في حاله شي واحد جاوب كيقول لي لا سيتوياسيون دو باساج هي كنديروا داك ليفينمون اللي قبل. تري بيان، كنديروا ليفينمون اللي قبل، ولكن سي ان تيب دو ريبونس. هذه غير نوع ديال الاجابه على كيسيون، على واحد النوع ديال الكيسيون من هاد لا سيتوياسيون دو باساج. il existe 3 types de réponses à cette question. كاينين عندنا 3 ديال الانواع باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون، ولكن سا ديبون كيفاش حاطين لينا لا كيسيون. انا نعطيكم كل كيسيون كيفاش كتحط من هاد الانواع وكيفاش خاصني نجاوب. الوغ قبل ما نقول لكم لي تيب دو ريبونس، خاصك تكون هاز ديجا ستيلو وورقه ولا واحد الدفتر وتنوطي معايا وتكتب مزيان شنو غادي نقول، حيت غادي نعطيك اكزاكتومون شنو خاصك تحط في الامتحان وكيفاش خاصك تحطو. Alors, si on vous demande de situer le passage par rapport à l'événement précédent, ou là, par rapport à ce qui précède, يعني السؤال تحط بهاد الطريقة. situer le passage par rapport à l'événement précédent, ou là, تحط الطريقة ديال situer le passage par rapport à ce qui précède. كتسمع واحد الكلمة كنكررها في لي كيسيون، واخا كنبدل السؤال يعني كنبدلو فيه شي حاجة، ولكن كنحافظ على واحد الكلمة هي précède. قلت لك في الاول ايفينمون بريسيدون، وفي التالي قلت لك سو كي بريسيد. هادو جوج اسئله اللي ممكن يتحطوا في الريجيونال وعندهم جواب واحد، هو انك خاصك تعطيه ليفينمون اللي قبل. اون فوا تشوف بريسيد يعني كتشي حاجه كتعني قبل، ديك الساعه مفروض عليك انك تكتب ليفينمون اللي قبل. تقول لي كيفاش؟ ليفينمون اللي قبل سهله، الا كنتي تبعتي لي فيديو اللي درت لي ريزومي سوا ديال انتيغون، سوا ديال لا بواط ا ميرفي، سوا ديال لو ديرني جور دان كونداني. يعني ماشي بالضروره انني نكون حفظت لوف، يعني قريت لوف صفحه بصفحه سطر بسطر وشرحت كلشي، لا. الا كنت قريت الريزومي مزيان وشديت شاك شابيتر عرفت لي زيفينمون اللي فيها، اولا شاك سين عرفت لي زيفينمون اللي فيها بالنسبه لانتيغون، غادي يجيني ساهل لا سيتوياسيون دو باساج. لا سيتوياسيون دو باساج شناهي؟ هي انني مثلا ناخذ واحد ليكزامبل ديال لا بواط ا ميرفي. الوغ في لا بواط ا ميرفي كاينين عندنا في البروميير شابيتر عندنا 4 ديال لي زيفينمون برينسيبو. الا رجعتوا الفيديو ديال لا بواط ا ميرفي تلقاو هادشي. عندنا اول حاجه لا بريزونطاسيون دو دار شوافه، من بعدها اي سي زابيتون، من بعدها درنا الريتويل دو غناوا اورغانيزي بار شوافه، من بعدها كان لا سيونس دو با مور، la description de la séance du bas mort، وكان اخر حاجه هي la dispute entre les زبيده et رحمه. دونك عندنا 4 ديال لي زيفينمون. سوبوزون انا عطيتك في الريجيونال، مثلا كيهضروا على الريتويل دو غناوا، يعني بقيتي كتقرا القنبري هادي، حيت يهضروا على هاد الريتويل ديال غناوا، كيهضروا على الغناوا الطقوس ديال غناوا. اوتوماتيكمون شنو قلت ليفينمون اللي قبل منه؟ هو لا بريزونطاسيون دو دار شوافه اي سي زابيتون. الا تعطاني السؤال اللي قلت في لو تيب الاول اللي هو situer le passage par rapport à ce qui précède ou la situer le passage par rapport à l'événement précédent، على حسب لي الريزومي اللي عطيتك شنو غدير. انا عطاوني ريتويل دو غناوا، قبل منها شنو كاين ليفينمون اللي قبل منها اللي انا كاتبه هو لا بريزونطاسيون دو دار شوافه. دونك شنو غادي ندير؟ سو باساج يعني الباساج اللي عطيتوني، لو تكست اللي عطيتوني في الريجيونال، هذا الباساج هذا سو سيتو جوست ابري، يعني كيتموقع من بعد exactement بعد la présentation de Dar Chouafa et ses habitants. Donc هادي كنجي كنكتب ليهم في لا ريبونس ديالي
ce passage est situé juste après la présentation de Dar Chouafa et ses habitants, aucun conseiller de la situation de passage ديالي بلا حتى شي خطأ. صافي دونك قلنا اول سؤال كيكون على هاد الطريقه، يا اما situer le passage par rapport à l'événement précédent ou la situer le passage par rapport à ce qui précède. والجواب ديالي هو ce passage est situé juste après وكنكتب l'événement اللي وقع قبل. خاصني نكون حافظ لي زيفينمون. دابا غادي نمشيو لو تيب الثاني، يعني السؤال اللي ممكن يتطرح عليا وكيفاش خاصني نجاوب عليه. اتونسيون كاينين لي بييج في هذا السؤال هذا، نردوا ليه البال. دونك نمشيو للسؤال الثاني. Le deuxième type de réponse à cette question, si on vous demande la situation de passage par rapport à l'œuvre. يعني لا عطاوني سؤال في الكيسيون ديال situation de passage ولكن قالوا لي situer le passage par rapport à l'œuvre. Attention, هاد السؤال هذا راه توتالمون ديفيرون مع الاول، توتالمون ديفيرون. هذاكشي علاش ماشي دائما كيصدق لكم لا سيتوياسيون دو باساج، حيت ما كتركزوش في السؤالين. نتوما كتشوفوا سيتوياسيون دو باساج كتحناو تكتبوا ليفينمون اللي قبل. نو الا عطاني سيتوي لو باساج بارابور ا لوفر، وديما ستيلو ورقه كتبوا هادشي اللي كنقول حيت مهم. بارابور ا لوفر ماشي دون لوفر، ما كنقولش دون لوفر، كنقول بارابور ا لوفر. الا قال لي هذا السؤال شنو كنكتب خاصني نهضر اون جينيرال على لوفر ياك. وباش نجاوب على هذا السؤال خاصني نكون حافظ لافيش د ليكتور، اللي انا ديما في لي فيديو فاش كنكون كنشرح شي اوفر كنقول لكم اول حاجه تحفظوها باركور هي لافيش د ليكتور. الوغ فلاشي لافيش د ليكتور كنت كنعطيكم المعلومات على لوفر، الكاتب ديالها وكلشي، وكنعطيكم واحد الريزومي صغيره كنعطيها لكم. قلت لكم دابا نوريكم راه غادي نحتاجوها في لا سيتوياسيون دو باساج. دابا هنا نقول لكم فاش نحتاجوها. دونك انت شنو غدير هنا؟ ما غادي تحتاج تهضر على حتى شي حاجه تفصل لهم لي زيفينمون ولا شي حدث، ما غتهضر على حتى شي حدث، غتهضر على لو كادر دو لوفر. دونك هنا شنو تقول؟ سو باساج اي تيري دو، يعني خديناه من، حيت ما نقول سيتوي موقع في واحد البلاصه، لا حنا دابا غادي نقولوا بغينا نهضروا على لوفر، دونك خاصنا واحد الفيرب اللي غيخلينا نهضروا على لوفر. تيري دو يعني خذ من، مناش خذ من لوفر فلانيه. يعني كنقول سو باساج اي تيري دو مثلا لا بواط ا ميرفي فاصيلا، لا بواط ا ميرفي اونتر غيومي فاصيلا، وكدير لو جونغ ديالها يعني رومون اوتوبيوغرافيك. كتبوا هادشي رومون اوتوبيوغرافيك. مثلا هادي مثال لا بواط ا ميرفي، مي نتوما كتبوا اون جينيرال بين قوسين جونغ باش تعقل بلا راه موراها خاصك دير جونغ. الوغ شنو كندير؟ سو باساج اي تيري دو وكندير لو تيتر فيرغول لو جونغ ديال لوفر بارو بوبليي، كندير العام فين تبوبليات، écrit العام فين تكتبات، و par l'auteur او لا par l'écrivain، وكنكتب سميت الكاتب ديال هذيك لوفر اللي عطاوني، وكندير نقطه وكنكتب ريزومي جينيرال من دوك لي ريزومي اللي انايا عطيتكم ديجا. من في كل اوفر كنت كنعطيها لكم، كنت كنعطيكم ريزومي جينيرال اللي هي كتكون فيها غير 3 فراز ولا ميم با. دونك بحال مثلا لا بواط ا ميرفي كنت عطيت في الفيديو ديال لا بواط ا ميرفي، انا عطيت واحد المثال بلا بواط ا ميرفي، ورجعوا الفيديو ديال لا بواط ا ميرفي باش تشوفوا هاد الريزومي اللي عطيت في الاخر. نجاوب على هاد لا كيسيون بلا بواط ا ميرفي. دونك هنايا سو باساج مثلا عطاوني شي باساج من لا بواط ا ميرفي، سو باساج اي تيري دو لا بواط ا ميرفي فيرغول رومون اوتوبيوغرافيك بارو ان، وكنكتب لا دات دو باريسيون écrit en la date d'écriture par l'écrivain. كنكتب l'écrivain l'auteur ديالنا احمد الصفراوي بوين، وكنكتب الريزومي اللي انا عطيت في الفيديو اللي رجعتوا ليها. دون سيت اوفر غير كتب دون سيت اوفر وكتب ديك الريزومي اللي انا كتبت. انا اصلا دايره لي ريزومي موجودين على هاد القضيه، كتكتب دون سيت اوفر. الا رجعتوا للريزومي انا كاتبه لكم في الفيديو دون سيت اوفر l'auteur Ahmed Sfraoui évoque ses souvenirs d'enfance، يعني كيسترجع الذكريات ديال الماضي ديال الطفوله passé à Fès quand il avait 6 ans، اللي داز فاش كانت عنده 6 سنين. ما كنقول حتى شي ديتاي، كنقول ريزومي جينيرال، يعني هاد لوفر كامله ها علاش كتهضر، واش كون كتبها، واشنو بوين.
كاع لي زوفر انايا كاع لي بارتي ديال شاك اوفر كنعطيكم في الاول فيش د ليكتور دائما، وهاد لا فيش د ليكتور كتنفعك في هاد لو تيب بالضبط ديال لا سيتوياسيون دو باساج. ودابا غندوزو للتروازيام تيب كيفاش كيسولونا وكيفاش خاصنا نجاوب. لو تروازيام تيب دو ريبونس ا سيت كيسيون اللي هي الا طلبوا منا قال لي سيتوي لو باساج وما كتب من وراها حتى شي حاجه، سيتوي لو باساج وسكت، اولا قال لي سيتوي لو باساج دون لوفر وي ماشي بارابور ا لوفر بحال الثانيه، اولا قال لي سيتوي لو باساج بارابور aux événements ماشي aux événements précédents بحال لو تيب الاول، غير aux événements صافي. الا لاحظتوا هنا ما كنحدد لك بحال ما خليتك ما حددتش لك باش تجاوبني، قلت لك دون لوفر في القصه غير سيتوي ليا لو باساج في القصه، اولا كتبت لك سيتوي لو باساج وحبست. وهادشي غتشوفوه في لي ريجيونو الا كنتو كتخدموا لي ريجيونو، اولا كنقول لك سيتوي لو باساج بارابور aux événements ما حددتش لك واش ليفينمون اللي قبل اللي وراه هذاك ليفينمون. دونك الحاجه الوحيده اللي كنصح بها الا تعطاو هاد 3 ديال الاسئله ستيلو ورقه دائما كنجاوب بحال عطاوني 2 ديال الاسئله باش نربح نقطتي، يعني كنتعامل مع داك السؤال بحال عطاوني 2 الاسئله، بحال بغاو مني داكشي اللي قبل وداكشي اللي كاين عندي في الامتحان. مني كيقول لك سيتوي لو باساج وسكوت، سيتوي لو باساج اللي قبل واللي عندك في الامتحان، التكست اللي عندك في الامتحان. عطاوني مثلا لي سين في اونتيغون، قالوا لي سيتوياسيون ديال لي سين، وعطاوني لا سين ديال اسمان مع اختها في اول مره فاش كتحاول تقنعها باش ما تدفنش خوها. وهذا الشيء راه خدمته في واحد اللايف في الجروب ديال بروميير اني باك فرونسي، بروغرام دو فرونسي بروميير اني باك، دخلوا فيسبوك وقلبوا عليه، خدمت هذاك اللايف وخليته اونغيستري. خدمنا واحد الريجيونال جو بونس ديال غابه 2014، عطاوهم سيتوياسيون دو باساج، عطاوهم لا سين فين كتهضر اسمان مع اختها، لا بروميير سين كتهضر معاها من بعد ما كانت حصلت لا نوريس اونتيغون يعني. وقالوا لي سيتوي لو باساج ديك الساعه قالوا لنا سيتوياسيون دو باساج دون لوفر يعني لو تيب الثالث. الوغ فاش كنا كنخدموا اونصومبل في اللايف الدراري قالوا لي كيفاش غنديروا لا سيتوياسيون دو باساج اوتوماتيكمون شنو غنهضر على شنو عندي في لا سين اللي عندي، ونهضر حتى لا سين اللي قبل شنو وقع قبل، شنو وقع، شنو هو ليفينمون اللي وقع قبل. ان اونتيغون حاولت انها تدفن خوها، هذيك لا سين اللي عندي هي ان اسمان كتحاول تمنع اختها انها تدفن. دونك لا بروميير طونطاتيف اول محاوله ديال اونتيغون هي كانت قبل. شنو غادي ندير ابري لا بروميير طونطاتيف دونتيغون، ديما كنطبق الاولى اللي قبل. ابري لا بروميير طونطاتيف دونتيغون فيرغول اسمان اساي كنكتب ليفينمون اللي عندي اسمان فلاسين، اسمان اساي دون اولا دون سيت سين الا بغيتي، ما بغيتوش ديروا غير فيرغول وكتبوا اسمان اساي دو بيرسواد دو كونفانكر سا سور، يعني كتحاول تقنعها افان دو رونونسي ا سون بروجي باش تراجع على البروجي ديالها. وحتى هاد لي سين راني حاطاهم في الريزومي ديال اونتيغون في لا تروازيام بارتي ديال الريزومي ديال اونتيغون. دونك كتحاول الا كنتي حافظ. انا فاش كنت كنحط لكم لي فيديو ديال لي زوفر كنقول لكم شوف انا كنحط لك داكشي اللي خاصك اللي غتحفظ. وعلاش كنحط لك هذاك الشيء؟ حيت انا عارفه هو اللي غادي تحتاجو تحتاجو. دونك عندنا شنو فاش كتحتاج الحفاظه، يعني نهضروا دابا على شنو كيفاش كتحتاج الحفاظه. كتحتاجها في لا سيتوياسيون دو باساج، كتحتاجها في اول سؤال ثاني سؤال وثالث سؤال في الريجيونال بوين. يعني خاصك تكون حافظ اول سؤال، خاصك تكون حافظ لا فيش د ليكتور هلكها باش تجاوب على الطابلو. ثاني سؤال خاصك لا سيتوياسيون دو باساج، خاصك تكون حافظ لي زيفينمون في حاله عطاوك انك تسيتوي بارابور او زيفينمون بريسيدون داكشي. يعني خاصك تكون حافظ لي زيفينمون. انت ماشي ضروري كيحطوا لك بارابور لوفر اللي كتجاوب عليها من لا فيش د ليكتور. يعني ندير في راسي انني خاصني نكون حافظ لي زيفينمون ياك. والسؤال الثالث اللي كيكون اونجين كيكون دابري فوتر ليكتور دو لوفر، كيسولوك شي سؤال من خلال يعني من خلال معرفتك للروايه، ولكن كيكون سؤال باين بيان سور ماشي شي سؤال اللي يعني
اما العلاقه ما بين لي بيرسوناج، شي سؤال اللي باين واضح بزاف على لوفغ اون جينيرال. ومن بعد شنو هما الاسئله اللي كيجيو اسئله من النص، بحال داكشي اللي كنتي كتخدم في التاسعه وكلشي، يعني كيعطيك سؤال خاصك تخرج من النص ولا تعرف من النص. الفرق ما بين دابا ما بين بروميير اني باك وما بين لي نيفو اللي قبل اللي دوزتي فيهم الامتحانات، هو ان بروميير اني باك عارف القصص اللي عندك وعارف شنو فيهم، وهذا افونتاج بالعكس، فهمتي؟ دونك ما عنديش مناش نخاف. بالنسبه لي كيسيون غادي ندير واحد لا فيديو ان شاء الله، غادي نقول لك كيفاش كيتحطوا لي كيسيون وكيفاش كتكون كيفاش كيكون الاستاذ كيجاوب على، كيفاش كيكون كيصحح الاستاذ، يعني الباغيم ديال التصحيح كيفاش كيكون وكيفاش الاستاذ كيتعامل مع ورقتك. دونك الا عرفتي هادشي غتعرف كيفاش خاصك انت تتعامل مع ورقتك نهار الامتحان، وهادشي اللي غادي نحطو لكم في لا فيديو الجايه ان شاء الله. ودابا غادي نخليكم واسبيرون تكونوا فهمتوا مزيان هادشي اللي قلت لكم. هاد لا كيسيون، هاد لا سيتوياسيون دو باساج، واحد لا كيسيون اللي مهمه بزاف ومبغيتكمش تضيعوا فيها النقاط، وداكشي علاش درت فيديو خاص بها. نتمنى ان دابا تكونوا استفدتوا شويه في هاد لا فيديو، ما ديروش اخطاء اللي كنتو كديروا قبل، غير ما تنساوش انكم تخدموا لي ريجيونو، ونتمنى انكم تكونوا بخير والسلام عليكم.